يا الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد الفيديو غنشوفو فيه هاد TP ديال Excel، غنخرجوه فيه ثلاثة les questions غنشوفوهم. يلا دير like، t'abonne كنتيش abonné، partage مع الاصدقاء ديالك، كلشي commentaire زوين ولا خايب لتحت. يلا نبدا على بركة الله. عندنا هاد الطابلو فيه les ventes du mois de mars ديال واحد مكتبة، les crayons، les gommes، papier، ال feutre. عندنا ال quantité، عندنا ال prix. حنا عندنا ثلاثة الأسئلة. السؤال الأول كنحسب ليا ال total. ال total يعني ديال هادو، يعني ديال كل وحدة. ساهلة، عارفين حنايا ال prix هو يكون quantité مضروب في le prix، هو ال total ديالنا. يعني هادي ساهلة، هذا وكلشي كيعرف. كاين جوج طرق: يا غدير تساوي وتعزل هاد الأولى ودير تضربها في الثانية نتا ديرها، اولا تكتب نتايا تستعمل دير تساوي، تستعمل ال fonction ديال ال produit بحال بحال. المهم حنا نديرو هاكا ونضربو في الثاني. صافي، دابا عطانا. شنو غندير دابا هنايا؟ بلا ما غنبقاش نعاود ناكلش فيه، غنستعمل le curseur. شتو ها هو يدير نفس العملية اللي درت على هاد الاولى يديرها. يعني التمرين الاول راه ساهل، l'exercice الاول، السؤال الاول ساهل. دوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك حسب لي شحال من crayon عندي انا هنا، شحال من crayon تباع ليا. شنو غنخدمو؟ نخدمو شي لعيبه كتحسب واحد la fonction كتحسب. دابا نخدمو les fonctions. ال fonction كتحسب هي ال nombre، ولكن ال nombre ما يمكنش حنايا غنبدا كل شويه غنكتب ال nombre ونبدا نعزل، اذا ما خدمو. اذا غنستعملو np، ولكن ماشي np عادية، حيت درت np عادية كيطلب مني les valeurs. بحال درتي لي هكا بغيتي دير crayon وتبقى نتايا دير ها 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 ها، وانت انا بقيت تعتبر لي عطاوني بزاف. ميمكنش ليا انايا نبقى ندير كل شويه غيعطيني، ميمكنش غيعطينيش، ميمكنش ليا غندير انايا. خصني ندير np si. شنو np si؟ يعني كتقول لي حسب ليا ولكن وحده. يعني شنو كيطلب لي؟ كاين deux critères: la plage، كتعزل لي هادي كامله، كتقول لي من هادي كامله حسب ليا شحال من كاين فيها من crayon. شتي كتسد، ها هو يعطيك ربعة. شتي عطانا ربعة. شتي غنحسبو شحال من crayon: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة les crayons هما اللي كاين. شتي nombre si شنو؟ كتعزل la plage ديالك وكتعزل منها شحال من هداك اللي بغيتي، شنو اللي بغيتي تشوف فيها، و nombre ديال شحال ديال شنو اللي بغيتي تشوف في هاد la plage. قلت لي ديال ال crayon شوف شحال كاينه من مره في هاد البلاصه هادي، شحال مره كاينه في ال produit، شحال مره مكتوب. صافي، هو كيدير واخا يكون عندك بزاف، نتا يكون عندك 100، غتعزلها la plage وتعزلها الوحده، صافي وغيعطيها لك. ها هو عطاني 4. ندوزو التمرين السؤال رقم 3. شنو قالك؟ قالك عطيني ال somme. ال somme يعني ال somme ديال ال total، ماشي ديال كلشي، غير ديال les papiers. يعني دابا ال papier، دابا انا عندي هادي 2000 ياك، وعندي مثلا ما نديروش حنا papier، نديرو شي وحده فيها بزاف gomme مثلا، فيني نديرو، خليونا نيت في هاد ال crayon نيت. دابا crayon بغيت نجمع كاع دوك الشي ديال ال crayon، بغيت نجمع شو شحال مرة عندي في التواريخ مختلف. عندي هنا 112، وهنا عندي 75، وهنا عندي 150. انا بغيت نجمعهم، ما غنجيش انا نبقى نشوف الدور ديال ال Excel، هو ما بقاش انا نشوف، انا نكتب مره وحده. ولا كان حتى انا عندي انا صغير كان كيبان ليا، ولكن الا كان الطابلو كبير ما يمكنش انا نبدا نحسب ونشد calculatrice، ياخذ مني الوقت. وهادشي دار ال Excel باش نستافدو، باش نستغلو الوقت ديالنا. اذا شنو غندير؟ غنديرو ال somme ياك، كيما قلت لكم ماشي غنبقى نعزل انا. اذا غنستعملو ال somme si. اش كتحتاج لينا؟ كتحتاج لينا la plage. الا la plage قلنا ليه هادي كيما درنا قبيله. critère شنو ديال les crayons، و les crayons شنو بغيت؟ 100 plages. اذا من هنا. اذا هو غيمشي غيشوف ليا كاع les crayons ديالي، غيشوف الثمن ديالهم المجموع ويجمعهم ليا كاملين. ونسد وندير، ها هو résultat ديالي، هو هذا 367.5. اذا حيت ماشي 112 و75 و150 و30 غادي يعطيك هاد العدد. شتي، انا ماشي بقيت كنعزل انايا، صافي، حيت الا عطاوني بزاف واخا يعطيني حتى 1000 غنعزلو la plage ديالي، نهبطها وغندير ال critère اللي بغيت وندير 100 plages وصافي. هو غيحسب لي، غيشوف ليا كاع les crayons، غيشوف لي شحال فيه. مثلا نديرو les papiers حنايا، نبدلوها، انا غنبدلو غير هنا، غنبدلو مثلا ال papier في 2005، 2000 وهي 500. شوف، جمع لي 2005. ماشي انا بقيت كنقلب عليهم نعزلهم، صافي، كنعزل انا غير هنا وصافي. يعني هادشي اللي كاين في هاد التمرين، ساهل ماهل في NP si somme si، somme avec si، يعني ب condition، somme عادي.